كتشكي من الاكسسوارات اللي كيكحالوا من اول استعمال؟ اليوم غادي نوريكم جودة الاكسسوارات ديالنا وغادي ندوزوهم لاختبار حقيقي قدامكم بالماء والصابون. غادي نغسلوهم حداكم بلا مونتاج باش تشوفوا النتيجة بعينيكم. هانا وجدت كلشي قدامي، طبسيل ما بارد، صابون وفوطه نقية، والاكسسوارات اكيد اللي غادي نختبروا اليوم. غادي ندوزهم بالصابون مزيان بحال كيف كتغسلي اي حاجة يومية، وغادي ندير لكم كل حاجة بلا مونتاج باش تكونوا متاكدين 100%. غادي نخليهم شوية في الماء. هاد الخطوة مهمة بزاف حيت اي اكسسوار ضعيف غادي يبان من دابا. غادي نمسحهم مزيان ونمحي اي اثار ديال الصابون. وها هي الفوطه، غادي نمسح كل حاجة بوحديتها باش نتحقق واش اللون غادي يتبدل او لا لا. شوفوا معايا النتيجة، اللون بقى ثابت وما تبدلش، ما تصداش وما فقدش حتى اللمعة ديالو. هادشي اللي كيجعل الاكسسوارات ديالنا مختلفين، فيهم الجودة والعمر طويل. الا كان عندك اي موديل عجبك من هادو كتب لي غير في التعاليق وغادي نجاوبك. وما تنساوش الجودة ماشي كلمة، الجودة كتبان في التجربة. وشكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، وبغيت نسمع حتى الاراء ديالكم في التعاليق. بسلامه.